احكي لي العلمي طلاب العلمي شلون شافوا الاسئلة العلمية بالاعداديه بهذا الموسم 2025؟ اول شيء السلام عليكم. انا راح احكي بالنيابة عن اخوتي الواقفين كلهم. احنا دفعه كورونا، زين، احنا نجحنا بالدفعة كورونا. احنا بالثالث متوسط امتحنا اربع مواد، بالثاني متوسط قضيناها عبور، بالاول متوسط قضيناها عبور. يعني بصورة عامة الوزير يعني ما جاي يمتحنك، جاي يذلك بالاسئله. زين، انت تجيب نمط، هذا النمط طبعا نمط ثمانينات، انا مطلع عليه، نمط ثمانينات يربط لك فصل بفصل، نمط ثمانينات، مو نمط هذا هاي السنين السابقه. دا تقرا اسئلة وزارة ما تجي، دا تقرا اسئلة فصل ما تجي، دا تقرا شي ينشرون ثوابت مرشحات كلها ما دا يجي. زين، انت شو تريد مني؟ غير اعرف انت مصعد المعدلات وما ادري شنو، شو تريد مني؟ تريد نرسب؟ ما تريد المستقبل؟ زين، احنا هسه هاي كنا راجعين اخر امتحان، راح نرجع لبيوتنا كلنا نقضيها شغل وعمل، وراح نظل نشتغل، راح نقضيها بالشارع نشتغل، لان دراسة بعد ما تفيد. هسه انا تسالني كشاب، انا صار لي سنتين بالسادس، تسالني كشاب بعد ما تفيدني الدراسه، لان اول شيء تشوف انت الاسئله، تشوف صعوبة الاسئله، وكلها جاي تاجل، كلها جاي تاجل. ليش جاي تاجل؟ احنا دا نقرا، زين انا قاري صار لي 4 ايام اقرا، وين راحت قرايتي؟ غير اريد اعرف، غير اريد اطلع ثمره تعبي، اريد افرح اهلي. زين، هاي القراية دا اشوفها ماكو فايده. زين، انا شو استفاد من القراية؟ خو اروح افتح لي مصلحة واروح اشتغل واحسن لي من هاي الوزارة التعبانة. يعني تشوف لك هسه انت، وانا صار لي سنتين طبعا بالسادس، السنة الاولى رحت امتحن وهمات صارت اشكالات وصارت بالامتحانات وعطل وما ادري شنو، وخربوا واهسنا وكنا عندنا، انا قلبي محروق على الاسئله، اقرا صار لي سنتين اقرا سادس، اقرا سادس، تعبت، اهلي تعبوا وياي، دروس صارف، فلوس صارف، على مال من ذبيتهن بالشط، كفيلك الله 5 ملايين لو ذابهن بمشروع احسن لي، كان هسه مكون روحي ومتزوج وما ادري شنو، على شنو جاي وتعب.